سعاد يا ابنتي، إن المرأة منا قدرها بيت زوجها، وأنت اليوم محط أنظار الرجال، وقد تقدم عوف بن ميسم ليخطبك من أبيك، فما رأيك؟ كأنك وأبي مللتما مني؟ أتمل أم من ابنتها يا سعاد؟ ولكن يا ابنتي، هذه سنة الحياة على بنات حواء جميعا. ألم تقدم من قبل أختك فوز على الأمر، وها هي الآن تعيش راضية مرضية في بيت زوجها والحمد لله. ما كنت لأعصي لكما أمرا يا أمي. لا يا بنيتي، زمن العبيد قد مضى، فرأيك مقدم قبل رأينا، والأمر إليك فانظري. ولكن كيف أتزوج برجل لم أره؟ إذن ابتداء أنت موافقة؟ إذن فقد فعلها المأمون. قلت لك إنه سيفعلها، كان فقط يتحين الفرصة السانحة لذلك. قد حقق الله على يديه ما كنا نتمناه دهرا. أريد تفاصيل أكثر. ليس عندي أكثر مما قلت. لقد أوعز ابن أبي دؤاد أن أحضر استجواب القوم وأن أكون رقيبا على الجميع. بمن فيهم الوالي؟ أجل، بمن فيهم الوالي. لله دره ابن أبي دؤاد، إنه يعرف كيف يدبر الأمور بذكاء وحنكة. الحمد لله الذي أراني قبل موتي يوما كهذا اليوم ينتصر فيه أهل الحق على أهل الضلال. الحمد لله. ألا ترين أن صالحا قد تأخر؟ لقد خرج منذ الصباح الباكر، ولكنه لم يتأخر بعد. العلم لا يعرف ضياع الوقت يا عباسة. أخشى ألا يكون حيث تظن. ماذا تعنين؟ ألم يخرج إلى حلقة شيخه؟ لا، لقد خرج إلى السوق ليعمل. ذهب إلى السوق ليعمل؟ ألم أمنعه عن ذلك؟ ما الذي يحتاجه حتى يذهب إلى العمل؟ بارك الله فيك يا أبا عبد الله، تكفي بيتك مؤونته، ولكن صالحا يريد مساعدتنا كما يقول. ومن أخبره أننا نحتاج مساعدته؟ لدينا ما يكفينا وإن كان قليلا والحمد لله، أما أنه لا يعجبه ذلك. لقد حرت في أمر هذا الفتى وعيت لي فيه الحيل. هون عليك يا أبا عبد الله، ورأفة بولدك فإنه ما يزال يافعا. يافعا؟ عندما كنت في مثل عمره كنت أحفظ القرآن الكريم كله وطرفا من السنة. أنت نسيج وحدك يا أبا عبد الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح لي نفسي وأهلي. ها هو قد أتى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الوالي يريدك عنده غدا صباحا في ديوانه. نحضر إن شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ووافقوا أمير المؤمنين فيه، وكانوا على سبيل الهدى والنجاة، فمرهم بنص من يحضرهم من الشهود على الناس، ومساءلتهم عن علمهم في القرآن، وترك إثبات شهادة من لم يقر أنه مخلوق محدث. واكتب إلى أمير المؤمنين بما يأتيك عن قضاة عملك في مسألتهم، والأمر لهم بمثل ذلك، ثم أشرف عليهم وتفقد آثارهم حتى لا تنفذ أحكام الله إلا بشهادة أهل البصائر في الدين والإخلاص للتوحيد. واكتب إلى أمير المؤمنين بما يكون في ذلك إن شاء الله.
هذا كتاب أمير المؤمنين أطال الله بقاءه، وقد سمعتم ما يريد. جوابا لسؤال محدد: هل القرآن مخلوق؟ بما أجبتم ولي أمركم؟ اعلموا أن أمير المؤمنين لن يسر من رجل ترك الحق ومال نحو الباطل. حري بمن يتولى عملا لأمير المؤمنين أن يسعى لنيل رضاه، فطاعة ولي الأمر واجبة عليكم جميعا. أبا إسحاق، حمدا لله على سلامتك. السلام على أمير المؤمنين. وعليكم السلام. أهلا بأخي، أهلا بالمعتصم. يبدو أن الرحلة إلى طرسوس قد نالت منك. قدرك فوق جهدنا، وسعينا لوفاء حقك تقصر عنه عزائمنا يا مولاي. جزاك الله خيرا يا أبا إسحاق، فقد أحسنت وأجدت. اجلس. قيل لي أنك كنت موعوكا، فداك نفسي. ما الذي ألم بك؟ المؤمن مبتلى يا أخي. لا عليك. شفاك الله من كل علة وأبرأ جسدك من كل مكروه، ولكن ألم يستطع الأطباء معرفة الداء وإيجاد الدواء؟ وإذا مرضت فهو يشفين. آمنا بالله يا مولاي. قل لي أيها المعتصم، ما هي أخبار الثغور؟ إن ما يقوله أمير المؤمنين هو الأصوب لنا في الدين والأصلح لنا في الدنيا. فإذا قال أمير المؤمنين حفظه الله ورعاه ذلك، فلا نعد له أمرا ولا نخالف لولي الأمر رأيه. إذن فأنت تقول إن القرآن مخلوق أيها القاضي؟ أجل، أنا أقول ما يراه أمير المؤمنين. أثبت أقواله لديك. محمد بن نوح النيسابوري، ما تقول في خلق القرآن؟ القرآن الكريم كلام الله عز وجل. لم أسألك عن هذا، وإنما سؤالي: أمخلوق هو؟ لا أقول أكثر مما سمعته مني آنفا. أمخلوق هو أم لا؟ القرآن الكريم كلام الله عز وجل، ولن أزيد على ذلك شيئا، فما أعرف مما سمعت من الأحاديث الشريفة قولا في ذلك. كما تشاء، لن أكرر عليك سؤالي. أتشهد أن لا إله إلا الله أحدا فردا، لم يكن قبله شيء ولا بعده شيء، ولا يشبهه شيء من خلقه في معنى من المعاني ولا وجه من الوجوه؟ أجل. اكتب بما قال أحمد بن حنبل الشيباني. ما تقول في القرآن الكريم؟ هو كلام الله. أمخلوق هو أم لا؟ هو كلام الله، لا أزيد على ذلك. أتشهد أن لا إله إلا الله أحدا فردا، لم يكن قبله شيء ولا بعده شيء، ولا يشبهه شيء من خلقه في معنى من المعاني ولا وجه من الوجوه؟ أقول ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس هذا مكتوبا في رسالة أمير المؤمنين، وإنما المكتوب: ولا يشبهه شيء من خلقه في معنى من المعاني ولا وجه من الوجوه. أمسك عن هذا وأقول
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، كما جاء في كتاب الله. كما تشاء. أصلح الله الوالي، إن الرجل يقول: سميع بأذن بصير بعين، أليس هذا تجسيما؟ يا ابن حنبل، ما قصدت في قولك سميع بصير؟ أردت منها ما أراد الله منها، هو كما وصف نفسه، ولا أزيد على ذلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. تأدب أيها الفتى. كيف تجلس قبل أن يطلب منك أمير المؤمنين ذلك؟ أمير المؤمنين عم الواثق. أمرك يا أبي. دعه وشأنه يا معتصم، فالواثق من حصتي ولا شأن لك به. لا تؤدبه فأنا راض بأدبه. اجلس. أمرك يا عمي. أمرك يا أمير المؤمنين. اجلس اجلس. هارون الواثق أشبه بي منك، لقد شابه أخلاقي لا سني. إنه المأمون الصغير. قد غرته محبتك له يا أخي، وأخشى أنه سيعلو علينا يوما ما. يحق له ذلك، فهو زينة شباب بني العباس، له اسم جده هارون الرشيد وعقل عمه المأمون، وشجاعة أبيه المعتصم يا عماه. أرأيت يا أبا إسحاق، نحن نسعى ليتشبه بنا الواثق، وهو يصر على أن يتشبه بك. وأي شرف أكبر من أن يتشبه المرء بأمير المؤمنين وأنت كالنجم في محله يرى ولا يطال. مع السلامة. لماذا لم تجبرهم أيها الوالي على الامتثال لأمر أمير المؤمنين؟ إنني لم أعدو أوامر أمير المؤمنين، إنه طلب مني مساءلة هؤلاء العلماء ومعرفة قولهم في القرآن، ولم يوعز لي أبدا أن أجبر أحدا على القول بخلق القرآن الكريم. أرى أن يعاقب كل رجل لم يقل بهذه المقالة. ليس هذا حقا لي ولا لك يا أبا عبد الله، إنما الأمر يرجع إلى أمير المؤمنين. أما أنا فقد أثبتت أقوالهم وأرسلتها إلى أمير المؤمنين، ولن أتعرض إلى أحد منهم إلا إذا أتتني أوامر من أمير المؤمنين. لا تقلق، ستأتيك الأوامر وسنرى طاعتك لها يا ابن مصعب. قاتلك الله وقاتل من جعلك رقيبا علي في كل أمري. خلق القرآن، ماذا ستستفيد الأمة من ذلك غير ازدياد الفتن وتقلب الناس علينا؟ أثم في الأمر ما يستدعي القلق يا أبا عبد الله؟ لست على بينة من الأمر يا أم صالح، ولكن ما جرى لا يبشر بخير، بل هو نذير فتنة وابتلاء، ولا أحسب أن الأمور ستقف عند هذا الحد. شيخنا يقول إن الأمر هين. ماذا يا ولدي؟ يقول ما دام أمير المؤمنين رأى ذلك فهو يتحمل جريرة ذلك،
وطاعة ولي الأمر واجبة، ونحن ما علينا إلا السمع والطاعة. لا يقول بذلك إلا جاهل لا يعلم من دينه إلا بابه الأول، وليته يفقه. أحقا يقول ذلك؟ أجل يا إمام. إذا كان يقول ذلك فهو شيخ سوء إذن. لا تعد إلى حلقته بعد اليوم. تريده أن يترك شيخه يا أبا عبد الله؟ أجل، إنما نريده أن يتعلم العلم ليخشى الخالق، لا لينافق الخلق. أيعقل أن شيوخ السوء هؤلاء يعلمون الناس النفاق لمجرد أن أمير المؤمنين أمرهم بذلك؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أمركم منهم بمعصية فلا تطيعوه. طاعة ولي الأمر ما أطاع الله. مشايخ السلطان تغريهم اللقمة واللقمتان، ولا يأبهون بدين الله إلا بمقدار طعامهم وشرابهم، فالقول ما قال ولي الأمر لا ما قال الله. ألا في الفتنة سقطوا، ألا في الفتنة سقطوا. أرأيتم ما جناه علينا سكوتنا على بدع ولي الأمر المأمون؟ إنه الآن يحمل الناس حملة على اعتناق بدع المعتزلة. ما أغراه بنا إلا صمتنا أمام بدعه وضلالاته، ولكن الموت أهون من ذلك يا أبا نصر. ألف مرة يا ابن نوح، ألف مرة. طغيان الباطل يحتاج أمة ناصحة تملك الحمية لدين الله وتستعد لأن تلقى مصيرها إلى الله غير آبهة بسجن أو موت. وماذا نستطيع أن نفعل يا أبا نصر؟ إن الخليفة المأمون بن هارون الرشيد حفيد ابن عباس رضي الله عنه يقف من ورائهم، ولولاه ما طغوا وتجبروا. صدقت، فلولاه ما طغوا وتجبروا. ولكن لا تعدد لي الأسماء كأنك تباهي بها يا ابن هانئ. نحن نعرف الرجال بالحق ولا نعرف الحق بالرجال. وليكن المأمون ابن من شاء، إن كان على الباطل فلا طاعة له إلا في معروف. هكذا علمنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. أتحسبون أن الأمر سينتهي عند هذا الحد؟ إن بقينا على عجزنا هذا فلن يقف الأمر عند هذا الحد. يجب أن يجد هؤلاء المعتزلة من يتصدى لهم، رجالا شدادا باعوا أنفسهم لله. وساحتنا الأولى هي الدعوة إلى الله على بصيرة بين المسلمين، فأعينهم بنا معقودة وكلمتنا عندهم مسموعة. هذا أوان العلماء لا أوان السفهاء. جزاك الله خيرا على ما قلت يا أبا نصر، وإني إن شاء الله من الثابتين على الحق. أسأل الله تعالى أن يثبتنا جميعا على الحق ويوفقنا للذود عن دينه. اللهم آمين. اللهم آمين. ومتى ستخرج إلى طرسوس؟ ربما اليوم وربما غدا. ومن سيخرج معك؟ أقصد ومن من علماء بغداد وشيوخها طلب إليه الخروج إلى طرسوس؟ محمد بن سعد، وأبو مسلم مستملي الشيخ يزيد بن هارون، وزهير بن حرب بن أبو خيثمة، وإسماعيل بن داود، وإسماعيل بن أبي مسعود، وأحمد بن الدورقي. لا حول ولا قوة إلا بالله. وستكون فتن كقطع الليل المظلم. أبا عبد الله، أتحسب أن الأمر له علاقة بمسألة خلق القرآن؟ وهل ثم غيره؟ المعتزلة يسعرون الفتنة، وقى الله المسلمين شر الفتن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الله يا أبا زكريا وهو حسبك. لا أظن هؤلاء القوم سيكفون عن ضلالتهم تلك، ولكن الله معنا. وهذا ما جرى يا عم. وبالله المستعان.
جميعنا يعرف أن المعتزلة لن يهدأوا حتى يثيروا فتنة على المسلمين، ولا منجى منها إلا إلى الله. قد غرهم تأييد من دعي المأمون. أبا بكر، على رسلك، إنه ولي أمر المسلمين وله في أعناقنا بيعة. الله أحق أن نخشاه، ألأنه ولي الأمر نلتقم حجرا ولا نتكلم؟ أبا محمد، إنكم لا تعرفون بطش السلاطين، انتبه للسانك. حسبنا الله ونعم الوكيل. هدى الله أمير المؤمنين المأمون. حكمة ولي الأمر تقتضي ألا يدفع رعاياه دفعا إلى عصيانه والإنكار عليه، لأنه أصبح يأمر بالمنكر. أتحسب أن الأمور ستسوء أكثر يا أبا عبد الله؟ خاصة وأن خبر استدعائكم من قبل الوالي قد سرى كالنار في الهشيم بين الناس. لا أكتمك سرا، الناس متخوفون وفي قلق بالغ لما هو قادم. ومن منا يرضى أن تشتعل أرض الإسلام بالفتن؟ ولي الأمر ورعاياه شركاء في إخماد الفتن، وأني لا أدعو الله في كل وقت أن يجنبنا الفتن ويقطع رؤوس الجهال. مصاهرتك يا أبا فوز شرف لمن نالها، وإنني لأرجو أن أكون من ينال هذا الشرف ويحوز حسن ظنك. بل مصاهرتك شرف لنا يا ابن ميسم، ولن أجد لابنتي زوجا أفضل منك. بارك الله فيك وجمع بيننا على ما يحب يا أبا فوز. الفاتحة على نية التوفيق. مبارك يا ابنتي، مبارك. بارك الله فيك يا خالة. اعذري عمك شفيع، فمشاغله هي ما منعته من الحضور. فضائل الصحابة. الحمد لله، ها قد انتهيت من هذا الكتاب. جمعت فيه الروايات المسندة عن فضائل خير أمة جعلها الله وسطا بين الأمم. رضي الله عنهم وأرضاهم. أخذنا الحديث ونسيت أنك تريدني في أمر يا ولدي. نعم يا أبي، يشغل بالي ما أراه الآن بين المسلمين. لما كل هذه الفرق وتلك الجماعات؟ المعتزلة والمرجئة والجهمية والقدرية والجبرية، أليس الإسلام دينا واحدا؟ حقا يا ولدي، ما نحن فيه الآن هو عين الفتنة، ولكن الأمر ليس كما تبادر إلى ذهنك. كيف يا إمام وكل فرقة تدعي أنها على الحق وما سواها على الباطل؟ الحق واحد وواضح. اسمع مني يا ولدي، أترى كل هذا التفرق والتحزب؟ هذا لم يحدني عن الحق قيد أنملة. أتدري لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا قبل أكثر من قرنين من الزمان بأن هذا سيحدث، وقد حدث كما أخبر. وماذا قال يا أبي؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. فرقة واحدة لا تدخل النار؟ من هي؟ كان هذا سؤال الصحابة يا ولدي. قيل من هي يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. ألم أقل لك أن الأمر يسير؟ تعسا لأهل البدع ودسائسهم، ما الذي يفيدونه من وراء ذلك لا أعرف. إنهم لا يدعون فرصة إلا اغتنموها، فقد غرهم لزوم أمير المؤمنين لينتقموا من أهل السنة والجماعة. إنهم يريدون فتنة الناس في دينهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما الذي يريدونه لهذا الدين لا أعلم. إني لا أجد في نفسي حرجا مما يجري يا أبا محمد، فهم ماضون في طريق
لا يعلم عاقبتها إلا الله. ادعو الله أن يحفظ أهل الحق على دينهم وينجيهم من فتنة الظالمين. وأشد خوفي على ابن معين، فإنه يمقت الخوض في مسألة خلق القرآن مقتا شديدا. لا تقلق يا أبا محمد، لا تقلق. قوله تعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم. لا تقلق. رحم الله أباك يا أبا عثمان، فقد ملأ الآفاق علما وأدبا، ولن أنسى فضله علي ما حييت، فبورك في الابن بركته بأبيه رحمه الله. بارك الله فيك يا إمام، ولقد سمعت أبي رحمه الله يقول: ما خلفت ببغداد رجلا أفضل ولا أعلم ولا أتقى من أبي عبد الله أحمد بن حنبل. هذا من حسن ظنه رحمه الله، وإن كان ثمة علم أو فقه فالفضل لله ثم لأبيك. بل وأقول: ما أحد مس محبرة ولا قلما إلا وللشافعي في عنقه منه. أهلا وسهلا بكم. أي ريح طيبة ساقت علماء بغداد إلينا. حللتم أهلا ووطئتم سهلا. أهلا بكم. جزى الله أمير المؤمنين كل الخير. الحمد لله أولا، والشكر لرسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ثانيا، إن الله سبحانه وتعالى عادل لا يرضى بالظلم والفساد، فإذا لم تكن كلفة لم تكن مثوبة. أنا أمير المؤمنين المأمون بن هارون الرشيد أقول: إن كتاب الله الذي جعله إماما لنا مخلوق، ومن قال غير ذلك لا أرى له نصيبا في الدين ولا حظا في الإيمان واليقين. فما هو رأيكم يا علماء بغداد في مسألة خلق القرآن الكريم؟ حفظ الله أمير المؤمنين، فلما خصنا من دون غيرنا بشرف المثول بين يديه؟ إن ببغداد وغيرها من أمصار أرض الإسلام من هم أذهب منا صيتا وأرسخ علما وأعلم منا بكتاب الله عز وجل. إنما عليكم الجواب لا السؤال. عنا لي سؤال يا أبا عبد الله، أتأذن لي؟ لا تحتاج إذنا يا ابن أخي، تفضل. متى بدأ القول بهذه المسألة المنكرة، مسألة خلق القرآن؟ يروى أن أول من قال إن القرآن مخلوق هو الجعد بن درهم في عهد بني أمية، وقتله خالد بن عبد الله القسري يوم الأضحى في الكوفة. أتى به مشدود الوثاق عند صلاة العيد. صلى خالد وخطب في الناس، وفي آخر خطبته قال: أيها الناس، ضحوا تقبل الله ضحاياكم، فإني مضح بالجعد بن درهم. إنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما، ثم نزل وذبحه. حقا يا أبا عبد الله، إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. السلطان في الأرض قيم على دين الله في السماء. سبحان الله. طهور إن شاء الله تعالى. قل لي يا ابن معين، هل القرآن مخلوق؟ القرآن الكريم كلام الله. كلنا يعلم أنه كلام الله، ولكن هل كلام الله مخلوق أم لا؟ لأنه من يقول إن القرآن ليس مخلوقا هو كافر عندي، فأخبرني ولا تختبر صبري لأنه يكاد ينفذ. القرآن مخلوق أم لا؟ القرآن الكريم كلام الله، والله خالق كل شيء، وما دون الله مخلوق. أمير المؤمنين إمامنا، قد يسمع ما لم نسمع،
ويعلم ما لم نعلم، وقد قلده الله أمرنا فصار يقيم حجنا وصلاتنا ونؤدي إليه زكاة أموالنا ونجاهد معه ونرى إمامته إمامه. فإن أمرنا ائتمرنا، وإن نهانا انتهينا، وإن دعانا أجبنا. أجبني يا ابن معين، وإلا أقسم بالله لترين مني ما تكره. هل القرآن الكريم مخلوق؟ إن أمرني أمير المؤمنين أن أقول قلت ما أمرني به. أنا أقول إن القرآن الكريم مخلوق، فما تقول أنت يا ابن معين؟ القول قول أمير المؤمنين. إن القرآن مخلوق. أجل، القرآن مخلوق. أرأيت كيف أن الأمر في غاية السهولة واليسر يا ابن معين؟ بأي وجه سأدخلك يا بغداد؟ بأي وجه؟ أليس هذا يحيى بن معين؟ بلى إنه هو. متى قدم من طرسوس؟
بل قلب به خرج مستترا من لحظ الناس. ربما لم يرنا يا إمام. بل رآنا رأي العين أول دخوله المسجد يا ابن نوح، وها هو يخرج الآن دون أن يلقي السلام. رآنا أول دخوله؟ غريب أمره. أجل، وليس من عادته أن يتجاهل. سنراه لاحقا ونقف على حقيقة الأمر. بل سألحقه الآن لأعرف ما به. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. إن أكثر ما أوصيك به أيها المعتصم هو أحمد بن أبي دؤاد، أن تحافظ عليه ولا تخالف مشورته. إنه رجل وفي صادق ذكي بالفطرة، وهو على علم بكل تاريخ أجدادنا. إنه كنز ثمين لا تفرط به. سمعا وطاعة يا أمير المؤمنين، أطال الله بقاءك. أمر آخر يا أخي، أعرف أنك رجل حرب ومنشغل بسد الثغور، ولكن اسمعني أيها المعتصم، اسمعني يا ابن أبي وأمي. إذا أتتك الخلافة أيها المعتصم، إياك أن تتساهل مع من ينكر أن القرآن الكريم مخلوق. عليك بهم، فهؤلاء هم رؤوس الضلالة والجهالة، ولسانهم لسان إبليس الناطق بالزور والبهتان. واجعل مآل هؤلاء الفئة لابن أبي دؤاد، واعلم يا أخي أن ما يراه هذا الرجل هو ما يراه أخوك المأمون، وهو الرأي الحق إن شاء الله. أسمعت يا أبا إسحاق؟ أبا زكريا! وعليكم السلام ورحمة الله. انتظر يا رجل، انتظر يا أبا زكريا. توقف يا رجل، ألا تسمع؟ أبا زكريا! السلام عليكم يا أبا زكريا. وعليكم السلام ورحمة الله. ما عهدناك تشيح بوجهك عنا بعد طول غياب؟ أم إن رؤية السلطان تنسي المرء الأقران؟ ما بالك قد غبت عنا منذ قدومك من طراسوس؟ لا تنفع رؤية وجه قد جف ماؤه يا ابن نوح. قد ذهبت طرسوس بماء وجه أخيكم. خير إن شاء الله، خير. أخبرني ما الذي حدث يا ابن معين؟ لقد انغمس لسان أخيك في الضلال. دخل طرسوس بدينه وخرج منها بضلاله. لقد نزلنا على ما يرى ولي الأمر يا ابن نوح، وخضنا مع الخائضين بأن القرآن مخلوق، وأنكرنا على الله صفاته التي أثبتها لنفسه، وكذبنا على الله ورسوله، وقلنا إن رؤية الله محال يوم القيامة. أعوذ بالله من أهل السوء ومن مقالة أهل السوء. أعوذ بالله من أهل السوء ومن مقالة أهل السوء. ليتني مت قبل هذا اليوم، أو كنت ترابا تذروه الرياح. للسلطان هيبة تذهب العقل، وللسيف والنطع موقع في النفوس الخوارة والقلوب الجبانة. غفر الله لكم يا ابن معين، غفر الله لكم. لا أدري أين أفر بوجهي من الله يا ابن نوح، لا أدري. غفر الله لك يا أبا زكريا. لا أدري ما أقول لك. بل أنا لا أدري بأي وجه ألقى ابن حنبل. سيكون خبرا يقرع سمعه وهو يرى صفوة الناس ينزلون على رأي باطل لولي أمر يجعل من رأيه سيفا على رقاب الناس. سيصبح خبرنا حديث الناس بعد أن أمر المأمون ولاته بإشهار أقوالنا وقراءتها على الناس حتى يعرفوا ما أقررنا به. غفر الله لك
أبا زكريا، كم كنت متشوقا للسلام عليك، وليتني مت قبل أن أسمع ما حل بك. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين